سنارة. اليوم صبايا إن شاء الله راح أكمل معكم بشغل البلوزة البناتية. حكيت بالجزء الأول كل التفاصيل بالنسبة لأخذ القياس، أي عمر، كبير صغير، أي ياقة كبيرة صغيرة، زائد كيف يعني التكرار للباترون، كيف توزعيه على شغل دائري أو مفتوح. كل هالتفاصيل راح تلاقيها بالجزء الأول. راح أترك لك لينك بصندوق الوصف، وراح يظهر لك بعلامة الآي، بحيث إذا بدك تشتغلي معي لازم تشوفي الفيديو الجزء الأول. زائد تركت لك صورة بنهاية الفيديو، في حال أنت متمرسة على شغل الباترونات ممكن تاخدي سكرين شوت على الباترون وتشتغلي منه مباشر. اليوم صبايا راح نبدأ مباشرة مع شغل البلوزة بأول سطر من أسطر الباترون. بنقول بسم الله. وأنا طبعا عم بشتغل هلأ بداية يعني على المفتوح، بدي أشتغل مسافة قصيرة. متى ما حسيت القياس الفتحة صار مناسب راح أوقف الشغل وأسكر على الدائري. راح أفضل كادر الكاميرا هيك ونقول بسم الله. أول سطر صبايا للي عم تشتغل على المفتوح مثلي، تمام؟ عندك أول قطبة سحب أمامية، وطبعا حسب الحافة اللي أنت عم تشتغليها. بعدين تشتغلي 1 2 3 4. هلا ترفعي خيطك لفوق، عندك لفة وبتشتغلي قطبة. هاي قص واحدة، تمام؟ هلا اللي بدها تشتغل على الدائري من هون بتبلش معي. أنا رح أحطها العلامة لإلك مو لإلي. أنا بالنسبة لي رح أعد التكرارات، لكن هاي للي بدها تشتغل على الدائري. وممكن على فكرة تشتغلي الدائري معي من أول السطر، لكن في أول قطبتين ما بتشتغليهم، تمام؟ يعني بتبدأي معي من القطبة الثالثة. بعدين بعد هالقطبة ترفعي خيطك وبتشتغلي 7 أماميات. هاي 1 2 3 4 5 6 7. تمام، خلصت ال7 برجع برفع الخيط وبشتغل الثامن، لأن التكرار هو 8 قطب، تمام؟ فهلأ قبل ال7 لفة، بعد ال7 لفة، وبشتغل الثامنة وخلاص الوحدة. برجع برفع خيطي وبشتغل 7 وهيك بكرر. وصلت صبايا عند آخر قطبة بدي أشتغل عند الأجورة. برفع خيطي، يعني هي رقم 8 اشتغلتها. هون ضل عندي نص واحدة، تمام؟ برفع خيطي وقلت لك بعد هالقطبة المفروض يضل عندك 5 قطب، وهدول هن 3 و2 5. بشتغل كلهم أماميات. 1 2 3 4 5. هلا أنت إذا بدك تشتغلي حافة معينة مثل ما قلت لك بتشتغلي، لكن ممكن إنك تشتغليها بنهاية السطر، وبقفا الشغل تسحبيها وبيطلع عندك الشغل تمام. هلا إذا بدنا نيجي على سطر القفا وللشغل المفتوح، عندي بهذا السطر كل الشغل خلفي ما عدا غرز أو قطب الأجورات بدك تشتغليهم أماميات. في حال كنتي عم تشتغلي على الدائري فالعكس، عندك كل الشغل أمامي ما عدا قطب الأجورات بدك تشتغليهم خلفيات. نبدأ. عندي أول وحدة سحب، وبعدين ببدأ بشتغل 1 2 طبعا خلفي 3 4. وصلت عند الأجورة، هاي هي، تمام؟ بنزل خيطي وبشتغل أمامي، برفع خيطي وبشتغل. هون في عندي خلفية. شوف الأجورة هاي هي، بنزل خيطي وبشتغلها أمامي، برفع خيطي وبشتغل. يعني مجرد ما شفتي اللفة، هذا السطر الثاني بدك تشتغليها أمامية إذا كنتي عم تشتغلي على المفتوح. أما إذا كنتي عم تشتغلي بالدائري فبدك تشتغليها خلفية، وكل القطب البقية رح تشتغليهم أماميات. هون شوفي عندي لفة بشتغلها أمامية، برفع خيطي بشتغل خلفية، اللي بعد لفة بشتغل أمامية، والسطر كامل بهذا الشكل. هلأ بنهاية السطر عندي هون، طبعا أنا مثل ما قلت لك حطيت العلامة للي عم تشتغل بالدائري بهذا السطر. يعني اللي عم تشتغل بالدائري ما لها علاقة بالعلامة بهذا السطر. بالأسطر الخلفية برجع هون شوفي بنزل خيطي أمامي، برفع خيطي، عندي 1 2 3 4 5. قديش صار عندي من الأطراف؟
عندي آجورة 5 قطب، هون عندي آجورة 5 قطب. تمام، يعني نهاية السطر وبداية السطر نفس الأعداد. نقلب على السطر التالي. سطر بيبدأ بأول قطبة سحب وهي من القطب الحافة، وإذا بدك تشتغلي معي على الدائري فكمان تاني قطبة ما بتشتغليها بتبدأي معي من الثالثة أو من عند هي العلامة. عندك هالخيارين. تمام، عندي هلا أنا 4 قطب أمامية لازم أشتغلهم. 1 2 3 4. بعدين برفع خيطي لفوق وبدي أشتغل آجورة، لكن هون إذا بطلع القطوة اللي بدي أشتغلها فهي خلفية، والخلفية أساسا الخيطة لازم يكون فوق، بيلزمني أعمل لفة. إذا لازم ألف لفة كاملة على أبرتي وبعدين أشتغل الخلفية، وهيك أنا شكلت للآجورة. تمام، هلأ بنزل خيطي وعندي قطبة أمامية، وهيك أنا خلصت عندي نص الوحدة. للي عم تشتغل دائري كمان عندك هالخيار من هون من عند العلامة. أول قطبة ترفعي خيط وتشتغلي خلفية. بعدين عندك آجورة، وآجورة لازم خيطك يكون فوق. اللي بعدها أمامية رح يضل فوق وهو بالأساس فوق، فبتشتغلي 7 أماميات. 1 2 3 4 5 6 7. تمام، هلا جينا على الخلفية. بدنا نشكل آجورة. برفع خيطي لفوق، ولأني خلفية لازمني لفة فبشتغل خلفية. تمام، شكلت على الآجورة. هلا بنزل خيطي وبشتغل أمامية، برجع برفع خيطي وبشتغل خلفية. وهلا لازم أشتغل آجورة. خيطي فوق جاهز. هي 1 2 3 4 5 6 7. والشغل هيك بتكرر بهي الطريقة. وصلت على نهاية السطر. عندي أول قطبة اشتغلتها خلفية، بعدين عندي آجورة 2 3 4 وحرف. هيك خلص معي السطر. تمام، هلا اللي عم تشتغل على الدائرة وعم تشتغل على المفتوح الشغل واحد بهذا السطر. هلا بنيجي على شغل القفا. عندي الحافة سحب. تمام، هلا لو عم تشتغل على الدائري كل شيء عكسي. هلا ما انا عم بشتغل عندي 4 خلفيات. 1 2 3 4. وصلت عند الآجورة. الآجورة بتنشغل أمامية، بتنزلي خيطك بتشتغلي 1 2 أماميات. ترفعي الخيط وبتشتغلي وحدة خلفية. ترجعي بتنزلي خيطك وتنتين أماميات. 1 2. تمام، ترفعي الخيط وعندنا 7 خلفيات. 1 2 3 4 5 6 7. تمام، إذا بهذا السطر عندك الآجورة واللي جنبه واضحة أماميات، والباقي خلفي، بما فيهم القطبة اللي بين الآجورات. يعني هالآجورات اللي انشغلت والقطب الأمامية بيناتهم وحدة هون بدك تشتغليها خلفي. تمام، اللي عم تشتغل على الدائري بالعكس، عندك ال7 أماميات، الآجورة واللي جنبها خلفيات، واللي بيناتهم هون أمامي. بكمل السطر. هلا وصلت على نهاية السطر. عندي وحدة 2 أماميات. برفع خيطي 1 2 3 4 خلفيات وقطبة الحافة الخمسة. هلا بقلب على دور الوجه. وهذا السطر بنات من الأسطر السبع، يعني لا في لفات ولا في تزايد ولا تناقص. تمام، يعني القطبة مثل ما بتشوفيها بتشتغليها. تمام، أسحب وحدة وأشتغل 1 2 3 4. برفع خيطي 1 4 أماميات 2 خلفيات. بنزل خيطي وعندي وحدة أمامي. تمام، هلا أنت إذا على الدائري من هون بلش شغلك، فعندك رفعت خيط وبتشتغلي تنتين أماميات تنتين خلفيات عفوا، وبتنزلي الخيط وبتشتغلي 7 أماميات.
بترفعي الخيط وبتشتغلي تنتين خلفيات، بعدين وحدة أمامية، بعدين تنتين خلفيات، وبتعيدي 7 أماميات، وهيك للسطر كامل. كمان وصلت هون على نهاية السطر، عندي تنتين خلفيات، بعدين 1 2 3 4 والخامسة حرف. طيب دور القفا كمان أدوار الثبات، يعني إذا أنت على الدائري فبتشتغلي مثل ما هلا اشتغلنا نفس السطر، بتعيدي مرة تانية. بالشغل المفتوح بدك تعكسي الشغل، بحيث هلا كمان على دور القفا، يعني أنت على دور القفا شو عم تشوفي بدك تشتغلي الخلفية بتشتغليها خلفية، والأمامية بتشتغليها أمامية. عندي خطوة الحافة، بعدين 2 3 4 خلفيات. هلا شو شايفة؟ أمامية، بنزل خيطي بشتغل 1 2 أمامية، برفع خيطي شو شايفة؟ خلفية، بشتغل خلفية، بنزل خيطي تنتين أماميات، برفع خيطي، عندي 7 خلفيات، 1 2 3 4 5 6 7. تمام. برجع بنزل خيطي، عندي تنتين أماميات، 1 2، برفع خيطي 1، بنزل خيطي تنتين أماميات، والسطر بعدين برجع بعيد 7 خلفيات والسطر كامل هيك. وصلت على نهاية السطر، عندي وحدة تنتين أماميات والباقي خلفيات، وحدة 2 3 4 والحافة. تمام، خلصت. بنروح على السطر اللي بعده. هلا نحن صرنا بالسطر السابع. تمام، عندي خطبة الحافة، بدك تركزي شوي على هذا السطر. بتسحبيها أو بتشتغليها حسب سياق شغلك. تمام، عندي 1 2 أماميات، بعدين عندي 2 أماميات هون، هدول باخدهم مع بعض اختصار من اللفة الأمامية وصار وحدة. تمام، الاتجاه وين صار الاختصار؟ على طرف اليمين. طيب برفع خيطي وبشتغل وحدة 2 خلفيات. تمام، هل بنزل خيطي واشتغل أمامية ومبين الشغل. تمام، يعني عم تشوفي الأمامية وعم تشوفي الخلفية. للي عم تشتغل دائري ترفعي خيطك وتنقلي علامتك وبتبدأي معي بإنك تشتغلي 2 خلفيات، 1 2، وهيك بلش السطر للأمام للشغل المفتوح، وللشغل الدائري نفس الشيء، عم نشتغل مع بعض يعني. هلا بتنزلي الخيط وعندك هون قطبتين بدك تختصري فيهم. كيف بدك تختصري؟ الاختصار هون بده يروح معك على طرف اليسار، فأول وحدة تسحبيها بدون شغل وبتقلبي اتجاهها، وتاني وحدة كمان نفس الشيء تسحبيها كأنك بدك تشتغلي، لكن ما بتشتغليها تقلبي اتجاهها. وهلا تنتيناتهم مع بعض تاخديهم على الإبرة اليسار وبتشتغليهم من اللفة الخلفية. تمام، صار هيك الاختصار رايح اتجاهه على طرف اليسار. هلا عندك بعد هذا الشغل بدك تشتغل 1 2 3 أماميات، برجع بهذا الطرف عندي 2 أماميات، فهدول اختصار واتجاههم بدي يروح على اليمين، فبتشتغليهم تنتيناتهم مع بعض من اللفة الأمامية. هلا برفع خيطي لفوق وبشتغل 2 خلفيات، 1 2، برجع بنزل خيطي وبشتغل أمامية، برفع خيطي وبشتغل 2 خلفيات، 1 2، وصلت على الاختصار بنزل خيطي وبطلع هون على الاختصاري. هذا الاختصار لازم يروح على طرف اليسار، أول وحدة وثاني وحدة بسحبهم وبقلبهم وبرجعهم على إبرتي، وبدك تخلي الإبرة وبدك تشيليها، يعني بالنهاية بدك ترجعي تحطيها لأني بدك تشتغليهم من اللفة الخلفية. بشتغلهم من اللفة الخلفية أماميات، بعدين 1 2 3 أماميات، برجع عندي 2 اختصار أماميات من اللفة الأمامية أو معا. تمام، اختصرت وهلا برجع بعيد نفس الشغل، بحيث عندي 2 خلفيات، وحدة أمامية،
2 خلفيات وبكمل سطر. بنهاية السطر برفع خيطي، عندي 2 خلفيات، وهون بنزل خيطي، عندي اختصار لطرف اليسار أول وحدة وتاني وحدة، وبقلب بنلف الخلفية، باخدهم مع بعض وبشتغل 1 2 والحافة 3. تمام. هلا بنقلب على القفا. بهذا السطر عندي الحافة اللي عم تشتغل على المفتوح، بعدين 1 2 3 خلف، واللي عم تشتغل على الدائري عكسنا. تمام. تنزل الخيط وعندك 2 أماميات، 1 2، ترفع الخيط خلفية، يعني القطبة مثل ما عم تشوفيه عم تشتغلي. تمام. بتنزلي الخيط 1 2 أماميات، ترفع الخيط وبتشتغلي 1 2 3 4 5 خلفيات. هلا وين نحن على دور القفا، مثل ما عم نشوف القطبة عم نشتغلها، كذلك لما نكون على الدائري مثل ما بتشوف القطبة عم تشتغليها، بعكس ما هلا نحن عم نشتغل. هلا اشتغلنا 5 خلفيات، فهن على دور الوجه 5 أماميات، 2 خلفيات، وحدة أمامية، 2 خلفيات. وهون أصلا أنت ما عندك يعني إذا عم تشتغلي على الدائري ما عندك هذا الشغل من البداية. تمام. وبتكملي على هذا الأساس، 1 2 أماميات، 1 خلفية، 2 أماميات، وبكمل 5 خلفيات ولآخر السطر. بنهاية السطر بضل عندي 4 خلفيات بما فيهم قطبة الحافة، 1 2 3 4. تمام. نروح على السطر اللي بعده. هلا بهذا السطر صبايا نحن هون بالسطر التاسع. تمام. عندي قطبة الحافة، بعدين تشتغل وحدة أمامية، عندي هاد القطبتين اللي ضلوا أماميات بشتغلهم اختصار مع بعض من لف الأمامية، وهيك صار الاختصار على طرف اليمين أو اتجاهه باتجاه اليمين مثل ما انك شايفة. تمام. هلا بعد هالاختصار مباشر بدي أساوي لفة. القطبة اللي عم بشتغلها هي خلفية، واللفة لازم تكون الخيط فوق، فبلف لفة كاملة على إبرتي بهذا الشكل، وبشتغل 1 2 خلفيات. تمام. هلا هون كمان لازمني لفة، لكن القطبة اللي بعدها أمامية، خيطي فوق بضل فوق، بشتغل أمامي. تمام. هلا اللي عم تشتغل على الدائري معانا تبدأي من هون وعندك لفة، لكن اللفة خيطك فوق. تمام. اللي بيلزم لفة كاملة على الإبرة. ليش؟ لأني القطبة خلفية، فتشتغل 1 2. تمام. هلا هون أنا بدي أجورة أشتغلها، وبنفس الوقت بدي أعمل اختصار رايح على طرف اليسار. فخيط هون القطب أول شي بطلع على القطب، فهني أماميات، خيطي لازم يكون فوق معناتها لحتى أساوي اللفة. طيب أول وحدة بسحب، الثانية بسحب، وبقلبهم على الإبرة الثانية هالشكل. شوفي خيطي وين؟ فوق. هلا بشتغل، صار عندي أجورة واختصرت بنفس الوقت. تمام. هلا بشتغل كمان قطبة أمامية، وبطلع هون عندي قطبتين أماميات لازم أعمل فيهم اختصار رايح هالمرة على طرف اليمين. خيطي تحت وبعمل اختصار تنتين مع بعض. شوفي. طيب هون لازمني لفة، برفع خيطي لفوق. طيب بدي أشتغل خلفية لازم ألف لفة كاملة، بشتغل 1 2 خلفيات، بعدين قبل هالأمامية كمان لازمني لفة، خيطي جاهز بشتغل أمامي. كمان بعد الأمامية بدي لفة، لكن هون أنا عم بشتغل خلفية، فرح ألف لفة كاملة وأشتغل 1 2. عم بحاول أشتغل على البطيء بحيث إني تقدر تشتغلي معي. بعدين لازمني لفة خيط، وراح أشتغل أماميات وخيطي جاهز فوق، لكن هذا الاختصار هون بده يكون
اتجاهه لطرف اليسار، فلازم اقلب القطب اعكس اتجاههم واخذه من لفة الخلفية واشتغل. برجع بشتغل امامية، وعندي تنتين، هالمرة الاختصار على اليمين، تنتين مع بعض من اللفة الامامية. لازم لفة والقطب خلفية، برفع خيطي وبعمل لفة كاملة، بشتغل 1 2 هون لازمني لفة والقطبة أمامية، بضل خيطي فوق وبشتغل أمامي. وهذا الشغل على كامل السطر صبايا. هون بعده بدي لفة، شايفة، 1 2 ولازمني لفة واختصار بنفس الوقت. السطر كامل بنات بهذا الشكل، للي عم تشتغل على المفتوح وللي عم تشتغل دائري نفس الشغل. هلا هون عندي بنهاية السطر بدي أعمل آجورة، تنتين خلفيات، بدي أعمل آجورة واختصار لطرف اليسار، وبشتغل وحدة أمامية والحافة. طيب خلصت، بروح على القفا. صرنا على دور القفا صبايا، وهذا السطر رقمه 10. بالنسبة لي أنا الفتحة كطول اكتفيت. حاليا بدي أبدأ أحضر نفسي لأني بدي أسكر الشغل على الدائري. تمام. هلا هذا السطر خلفي، يعني لساتني على المفتوح عم بشتغل، لكن في عندي 3 قطب هن زيادة حكيت لكم عنهم بالفيديو الماضي، لازم أتخلص منهم وقت بدي أسكر الشغل. طالما أنا مشتغل على المفتوح فهن موجودات، لكن طالما بدي أسكر قررت هلا إني بدي أسكر بهذا السطر، باللي بعده، باللي بعده، لازم أتخلص من هالثلاث قطب لحتى يصير كل الوحدات عندي بنفس العدد. فأنت هلا إذا على المفتوح عندك شغل أول وحدة سحب خلفية، وعندك تنتين بعدها خلفيات. تمام. بالنسبة لي أنا لأني بدي أسكر وعم بحضر نفسي على شغل الدائري، فرح أشتغلهم وحدة خلفية، رح أختصرهم. أنت إذا عم تشتغلي على المفتوح وضليتي على المفتوح بتشتغلي تنتين خلفيات. تمام. هلا بتنزلي الخيط وبتشتغلي 3 أماميات بما فيهم الآجورة، 1 2 3. بعدين بترفعي الخيط وبتشتغلي 3 خلفيات، 1 2 3. تمام. هذا السطر الدور الخلفي كله هيك 3 أماميات 3 خلفيات، ما عدا بداية الشغل عندك 2 خلفيات والحافة 3. تمام. بداية السطر ونهاية السطر. هلا أنت إذا على الدائري فبالعكس بدك تشتغلي كمان، راح تشتغلي 3 أماميات و3 خلفيات، لكن بعكسنا الورقة راح تشتغليهم أماميات، واللي بعد الورقة بدك تشتغليهم خلفيات. تمام. يعني عكس ما نحن هلا عم نشتغل تماما تماما. هلا عندي 1 2 3 أمامي، شوفي هي أجورة، برفع خيطي 1 2 3 خلفيات، والسطر كامل هيك. بوصل معكم على نهاية السطر لأني كمان بدي أختصر لحتى أجهز حالي على السطر اللي بعده. هلا وصلت على نهاية السطر وضل عندي هون 1 2 3 أماميات، وعندي 2 خلفيات ووحدة حافة، صاروا 3. هدول هن. أنا على المفتوح تشتغلين 3 هدول خلفيات، لكن أنا لأني بدي أجهز حالي على الدائري رح أختصر وأشتغل 2 خلفيات بقطوة وحدة. تمام. وهي آخر وحدة كمان رح أشتغل. هلا أنا انتهيت بالسطر هون، يعني أو عفوا اختصرت بس آخر سطر وحدة، واختصرت ببداية السطر وحدة. كان عندي 3، ضل عندي وحدة هلا فقط بدي أتخلص منها. تمام. راح انتقل على الإبرة الدائرية. هذا السطر لساتني على المفتوح، بالسطر رقم 12 بدي أتسكر مع الشغل، يعني على أدوار القفا. هلا أنت إذا بدك مثل ما قلت لك تسكري قبل تسكري بعد، شي بيرجع لك. نبلش مع هذا السطر رقم 11. عندي هون أول قطبة بنات، أنت إذا على المفتوح عندك إياها
حافة. تمام. وبعدين عندك تنتين أماميات. أنا لأني تخلصت من وحدة فضل عندي فقط تنتين أماميات. هالتنتين الأماميات أنا راح تشتغليهم أنتي ما عدا الحافة، يعني الحافة تكوني سحبتيها تشتغلي تنتين مع بعض. تمام. هلا هون لازم أعمل آجورة وعندي قطب خلفية، والآجورة لازم أرفع خيطي والخلفية لازم يكون خيطي فوق، فبلف لفة كاملة وبشتغل 1 2 3. تمام. هلا بنزل خيطي وبدي انبهك على ملاحظة، هون 3 قطب خلفيات بين الورقة وهالشكل الضفرة اللي بده يطلع عنه. هون هالضفرة البسيطة كأني شكلها دائما هالمسافة هي 3 قطب خلفيات على وجه الشغل، و3 أماميات على قفا الشغل للي بتشتغل على المفتوح. تمام. يعني عشان ما تخربطي دائما هون عندك خلفي على الوجه، وهون حولي الورقة هدول 3 خلفيات لبين ما نتخلص منهم وما يضل عنا شيء ونوصل على الجرسة. فأنا اشتغلتهم. هلا وصلت عند الورقة، هي أول آجورة اشتغلنا لحتى يعني تبلش الورقة تكبر. فبشتغل أمامية القطبة اللي فوق الآجورة، وهلا برفع خيطي وبشتغل وحدة أمامية. تمام. هلا أنت إذا على الدائري وبلش شغلك معي من هون فعليكي إنك تعملي لفة، ترفعي الخيط لفوق وتشتغلي القطبة اللي فوق الآجورة. بعدين ترفعي الخيط وبتشتغلي 3 خلفيات، هي 1 2 3. تمام. هلا هون أنا عندي 3 قطب أماميات بنات، هال3 لازم يصيروا 1. تمام. عندي قبلن لازم أساوي آجورة، خيطي بضل فوق، هدول أماميات بدي أشتغل خيطي بضل فوق. طيب أول 1 بقلبها بغير اتجاهها يعني، والاثنين التانيات مع بعضن بشتغلن شوفي وخيطي فوق، والقطبة هي قلبت شكلها. هدول تنتين مع بعض بشتغلن أماميات من لف الأمامية اختصرت 1، وهي الوحدة اللي قلبتها باخدها هيك وبقلبها عليهم. تمام. بعد هالشغل هاد لازم أعمل آجورة. وين خيطي لازم يكون فوق. طيب القطب اللي بدي أشتغلها خلفيات، فإذا لازم أعمل لفة تانية وبشتغل 1 2 3. وهذا الشغل على المفتوح وعلى الدائري نفسه نحن هلأ بنفس السطر من أدوار الوجه. تمام. هلأ هون عندي وين وصلت على الورقة، بنزل خيطي وبشتغل قطبة أمامية. هلأ برفع خيطي بسوي أجورة وبشتغل قطبة أمامية، برجع برفع خيطي وبدي أعمل أجورة وبشتغل قطبة أمامية. هلأ برفع خيطي وبشتغل 3 خلفيات، هي 1 2 3. تمام. وصلت عند هالقطب ال3 بدي أساويهن 1، خيطي بضل فوق لأني لازمني أجورة. أول 1 بسحبها وبقلبها، الاثنين التانيات باخدن مع بعض. تمام. باللفة الأمامية بشتغلن قطبة أمامية. هلأ هاي اللي قلبتها بقلبها على اللي اختصرتن صاروا 1. برجع بعدها بدي أسوي آجورة ولازم خيطي يكون فوق والقطب اللي بعده خلفيات، فلازم أعمل لفة وبشتغل 1 2 3. تمام. والشغل كامل على هذا السطر بنفس الطريقة. شوفي هون وصلت على الورقة، فلازم أشتغل أمامية آجورة أمامية آجورة أمامية، وبعدين
أعمل الاختصارات 3 وقبلهم أجور. وصلت على نهاية السطر وضل عندي 3 قطب صبايا لازم أشتغلهم. خلفيات هي 1 2 3. طيب أنت إذا عم تشتغلي على المفتوح على الدائري مثلي، على المفتوح فعندك هون أنا عندي تنتين. ليش اختصرت من القفا؟ قلت لك عم بجهز حالي لأني أشتغل دائري، فتخلصت من أول قطبة. هون أنت عندك 3 أماميات، ف بدك تشتغلي اختصار، ما تشتغلي اختصار مثل هاد 3 هيك مع بعض، لا، القطبة الحافة ما بتقربي عليها. عندك أجورة بدك تشتغليها خيطك تضل فوق، تمام. عندك التنتين فقط، وحدة تقلبيها، الثانية تقلبيها، تاخديهم تنتيناتهم من اللفة الخلفية بهالشكل، بتشتغليهم مع بعضهم أماميات، تمام. بضل عندك قطبة الحافة كمان تشتغليها، يعني عمليا بضل عندك تنتين أماميات. أنا هون صار وحدة لأني مثل ما قلت لك مختصرة من الأساس، مجهزة حالي بدي أشتغل دائري. طيب أنا هون كيف بدي أشتغل؟ بدي أرجع كل شيء مثل ما كان أول شيء، تمام. عندي الأجورة لازم أشتغلها. أول وحدة راح أقلبها، تمام. بالنسبة للشغل الدائري الشغل المفتوح خلاص عندي راح أشيل إبرتي، خلاص الاثنين راح أشيلهم. وبالنسبة لهون بجمع شغلي، تمام. هاي القطبة باخدها لهون لهذا الطرف، وبشتغل مثل ما كنت عم بشتغل باقي الوحدات. هدول التنتين شوفي هون صار اختصار مرتين لهي القطبة، يعني انشغلت مرتين. القطبة اللي حكيت عنها ببداية أول بفيديو إني بتنشغل مرتين، ببداية السطر وبنهاية السطر. أنا هيك عمليا هلا اشتغلت، وهلا بقلب هاي على هاي، وأنا هيك شغلي صار دايري، تمام. رح أظبط شغلي بس، تمام. هيك أنا ترتب شغلي، وهون عندي صارت بداية الواحد أو بداية الشغل، شايفة هون مثل هون. أنت إذا من الأساس عم تشتغل دائري فشغلك من هون، تمام. هلا بالنسبة لإلي أنا هون بلش معي سطر رقم 12 وهو من أسطر الدور الخلفي لهون صبايا. طالما راح أبلش بالشغل الدائري راح أترك الشغل الدائري للفيديو القادم. بدي أفرجيك شلون معالم الباترون بلشت تظهر واضحة جدا. بالنسبة للشغل على الدائري بشوف أنا للي بدها تشتغل من بداية الشغل تشتغل دائري يمكن يكون أسهل، لأني عم تشوف الشغل ووين الأجورات كل شيء واضح. يعني أنت أي دور عم تشتغلي فيه إن كان خلفي إن كان أمامي فمبين عليكي الشغل وين الأمامي وين الخلفي. لهون صبايا بدي أوقف معكم فيديو اليوم، بلاقيكم إن شاء الله بالفيديو القادم بنكمل من عند سطر رقم 12. لوقتها بودعكم بأمان الله.